باش كتفطر وباش كتفطري. الا كان كيحسب لك باللي راه ما خاصكش تفطر باش ما يطلعش لك الانسولين، باش الحرق ما يوقفش وكذا، خليني نشرح لك شي امور. دابا خاص نفرقوا ما بين جوج ديال الحوايج: الافراز العادي ديال الانسولين وال insulin spike، ولا ديك القفزة ديال الانسولين اللي هي فين كاين المشكل. كيفاش؟ نعطيك مثال. انت ملي كتدخل شي حاجة اللي هي simple sugar ولا simple carb ولا carb بسيط، ولا الافراز ديال الانسولين ديالك كيطلع للسما، حاجة اللي هي طبيعيه. شنو اللي كيسبب بحال هادشي هذا؟ عندك السكر الصناعي، الخبز الابيض، كتسبب هاد المسالة هذه. هذا من تجي، يعني اي ماشي غير هادو، يعني اي حاجة داخل في التصنيع ديالها شي حاجة من هادو. نعطيك مثال: الا غتفطر الصباح، ما تمشي غتاخذ petit pain مثلا ولا كومير، الكومير ديال حنا اللي تنعرفوه الابيض، غدهن فيه واحد ال confiture، ولا غتاخذ شي شوكولاط، ولا غادي تاخذ شي cornflakes ديال داك العجب مثلا، ولا اي حاجه، ولا petit pain وقهوة غتخلط معها حليب وغدير فيهم السكر، ولا اتي غدير فيه السكر وغادي تفطر. وبطبيعة الحال هنا الانسولين غادي يفرفر، ماشي غادي يطلع. هذا هو المشكل. هنا غيطرى لك ال insulin spike، الحرق غادي يوقف. هذا واحد. اما الا مشيتي فطرتي مثلا بواحد الخبز اللي هو complet، اللي فيه الياف، وفطرتي بواحد البيض اللي فيه بروتين وفيه فيتامين وفيه دهون صحيه، فطرتي بواحد الزيت البلدية اللي هي مصدر ديال دهون صحيه، زدتي معاهم l'avocat اللي عندك، املو طبيعي طبيعي بطبيعة الحال، بلا سكر بلا زيت، هنا كتلقى راسك فطرتي واحد الفطور اللي هو complet، اولا الشوفان بلاصة الخبز اللي بغيتي. هنا كتلقى راسك فطرتي واحد الفطور، الافراز ديال الانسولين هنا غيكون مستقر. ال carb راه كيدخل للجسم، الانسولين كيتفرز، هذه حاجه، ولكن راه كاين الفرق ما بين الافراز العادي اللي هو مزيان، تما فين الانسولين كيدير خدمته، وكاين الفرق ما بين ال insulin spike اللي هي فين كاين المشكل. يعني راه اللي كيحدد هو باش كتفطر. الا فطرتي الفطور الثاني اللي هضرنا عليه، كتلقى راسك عطيتي الجسم ديك الطاقة اللي هو محتاج، عطيتي احماض امينيه اللي محتاج باش يبدا النهار ديالو مزيان، حيت من تا وانت ملي كتفيقوا المخازن ديال الجليكوجين كيكونوا خاويين من الطاقه، العضلات خاصهم الاحماض الامينيه، البروتين راه كيدخل في اي حركه، في اي حاجة الكبيرة والصغيرة اللي تجيك ولا ما تجيكش على بالك كيدخل فيها البروتين. يعني راه الفرق هو في باش كتفطر. الفطور خاصك تفطر وضروري انك تفطر، ولكن الفرق فين كاين هو باش كتفطر. نتمنى تكون وضحات. تهلاو لي في راسكم، دير follow، سيفيري ممكن تحتاجوا، بارطاجيو مع صحابك. تهلاو.